كنوز نائمة منذ آلاف السنين في باطن الرمال، جبال من الحديد والذهب والألماس. حان الوقت لنشهد قيامتها. معادن نادرة وأتربة خطيرة تدخل في معظم الصناعات، وهي الأكثر طلباً في العالم. يأتي نحو 90% منها من الصين، وهذا ما يغيظ أوروبا والعالم. ويجدون في الجزائر ما ينقذهم من سطوة التنين الصيني. 20% من المخزون العالمي من الأتربة النادرة ستحول هذه الصحراء إلى مكان يعج بالحياة. ويأتي في مقدمتها اليورانيوم والكادميوم، بالإضافة إلى مخزون هائل من الحديد والفوسفات والذهب والألماس. كل هذه الثروات الخام التي لم تستغل بعد قادرة أن تنقل الجزائر إلى مستوى آخر من المنافسة العالمية. فهل تنجح في مهمتها وتنهي الاحتكار الصيني وتنقذ الصناعات الأوروبية؟ لكن قبل أن نبدأ، ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. الأتربة النادرة. العناصر الأرضية النادرة هي مجموعة من 17 عنصرا معدنيا. تعد هذه العناصر جزءا أساسيا من العديد من الأجهزة الإلكترونية، وتدخل في صناعات 200 منتج من المنتجات الاستهلاكية عالية التقنية، كما تعتبر رئيسية في صناعة الأسلحة. ومن أهم هذه الأتربة يأتي النيوديميوم، الذي يستخدم لصنع مغناطيس قوي يوضع في مكبرات الصوت ومحركات الأقراص الصلبة للكمبيوتر. وتستخدم المغناطيسات التي تحوي على النيوديميوم أيضا في التقنيات الخضراء، مثل تصنيع توربينات الرياح والسيارات. وهناك أيضا اللانثانوم، الذي يستخدم في عدسات الكاميرات والتلسكوب ويدخل في عملية تكرير النفط. وكل معدن من المعادن الباقية له استخداماته المحددة. فعلى سبيل المثال، فإن جهاز الآيفون لوحده يوجد فيه 7 معادن نادرة. في عام 1993 كان يأتي 38% من الإنتاج العالمي من الصين، و33% من الولايات المتحدة، و12% من أستراليا. وبعد مرور نحو 15 عاما أصبحت الصين تسيطر على أكثر من 90% من الإنتاج العالمي، وأصبحت تسيطر تقريبا على كامل إنتاج الأتربة في العالم. هذه السيطرة تعني أن الصين بإمكانها التحكم بمستقبل العالم التكنولوجي والصناعي والعسكري. لذا بدأت أوروبا وأمريكا في البحث عن موارد أخرى، ووجدوا في الجزائر كنزهم الثمين. صحوة ثروة الجزائر. تمتلك الجزائر 20% من احتياطي العالم من العناصر الأرضية النادرة. وبحسب الرئيس الجزائري تبون، فإن بلاده تحتل المرتبة الثالثة عالميا من حيث احتياطيات الأتربة النادرة. ومؤخرا أطلقت الحكومة 26 مشروعا للبحث والتنقيب عن المعادن، بعد اكتشاف 32 مادة تعدين غير مستغلة. وتسعى الجزائر من خلال هذا التنقيب إلى دعم مواردها من العملة الصعبة، تمهيدا للتحرر التدريجي من الاعتماد على المحروقات. ومن المعادن الهامة التي تملكها الجزائر نذكر التنجستن، والذي يستخدم في الصناعات الكيميائية ويدخل في عشرات الصناعات الأخرى، كما أن له خصائص فيزيائية فريدة، وهو من معادن العالم الاستراتيجية. أما المعدن الثاني هو الكادميوم، والذي يدخل في الصناعات الكهربائية. كما تمتلك الجزائر أيضا 29,000 طنا من احتياطي اليورانيوم، وهو عنصر كيميائي لا يخفى على أحد مدى أهميته. يستخدم في صناعة الأسلحة النووية، وتتسابق الدول العظمى من أجل تزويد مخزونها به. كما تستحوذ الجزائر على 2% من الاحتياطي العالمي من الحديد. وتكتنز الصحراء الجزائرية احتياطات هامة من الزنك والذهب والمنغنيز وعدد كبير من المعادن النفيسة. ويضاف إلى هذه المواد الفوسفات، الذي تقدر احتياطاته بأكثر من 2 مليار طن. وتسعى الجزائر حاليا إلى استغلال ثروتها من المعادن في إطار خطتها التي تهدف إلى تحقيق 7 مليارات دولار كصادرات من دون المحروقات، وتعول على قطاع التعدين لتحقيق النسبة الأكبر من هذا الرقم. تزامنت خططها هذه مع محاولة أوروبا كسر اعتمادها على الأتربة الصينية النادرة، خاصة أن احتياجات القارة الأوروبية من المعادن النادرة ستتضاعف 5 مرات بحلول عام 2030.
لذا بدأت فرنسا وأوروبا بتنويع شركائهما، وأتت زيارة إيمانويل ماكرون إلى الجزائر في نهاية أغسطس تجسيداً لهذا التوجه، حيث يعتزم البلدان تعزيز إحياء التبادلات الاقتصادية بينهما التي ستركز في المقام الأول على قطاعات المستقبل مثل التكنولوجيا الرقمية والطاقات المتجددة والمعادن النادرة. ولتحقيق طموحات الجزائر الصناعية، أعادت البلاد إحياء العديد من المشاريع التعدينية الكبيرة، وأهمها إعادة العمل بمنجم الحديد الضخم بغار جبيلات في الصحراء الذي يحتوي على أحد أكبر رواسب خام الحديد في العالم. وتهدف الجزائر إلى استخدام عشرات ملايين الأطنان سنوياً، بما في ذلك 12 مليون طن التي تحتاجها صناعة الصلب الجزائرية. برأيك، هل تنجح الجزائر باستغلال مواردها المعدنية وتنافس الصين في السوق العالمي؟ شاركنا رأيك في التعليقات.